الايس كريم يا عمري لك صحتين صحتين. طلبوا مني ايس كريم، هاي كان جايبه ريتشو لسنو. طيبة؟ انا لسه ما دقتها بتعرفوا، بس انا ما بدي. okay مش ما تقولوا لي عشان البيبي لانه انا ما على بالي اكل. اي جابوا بوقتها ريتشو كرمال سنود يوم عمل العملية، بس هاي مو فيها شوكولا. شوفوا انه حليب وشوكولا كيف فيها قشرة، فما بيمشي الحال. صحتين يا عمري وقبرني حمامك النظافة. شو عسلاتي حبيتيها؟ شوفوا لعبنا بال iPad واكلنا ايس كريم. صار وقت شو؟ يا عيني عليكم لما اولادي الحلوين بيفهموا علي. خلص لعبنا صح بسم الله، لعبنا بال iPad واكلنا ايس كريم، بس قبل ما ننام شو بدنا نساوي؟ فرشي اسناننا. يا عمري الشاطرين، برافو شطورين انتو. فرش اسناننا، شو كمان نعمل؟ ننام. ننام قبل النوم. Good night. قبل ال good night بوسة. يا عمري هي اهم شيء، هي اطيب شيء اساسا قبل النوم. صحتين. I love you. بعد التعزيل الراحة النفسية تأتي بعد الحمام والرواحة التحفف عن جد. يا ويلي من امتى بدي اتحمم؟ لما كان بدي اتحمم ريتشو اجى لينام، قلت يلا اقعد مع الاولاد بعدين بس يفيق يعني شو اسمه انا بقوم انه اتحمم. المهم ما معقول كمية الكومنتات على موضوع انه ننوش كل ما الله حشطي على السيبة، ننوش كل ما الله قلبي راح وقف انت واقفة على السيبة. I love you, I love you. انا بتفهم خوفكم، بتفهم انه انتو يعني انه خايفين علي، انه لا سمح الله ممكن بلحظة الواحد يوقع. بعرف هذا الشيء، بس انا كثير حتى بنتبه على موضوع السلم من قبل، يعني بحمل بدون حمل على طول بطلع كنت على السلم، كان بالمطبخ. يعني في ناس يمكن جداد متابعيني، بس اللي متابعني زمان واللي بيحضرني كان بقناتي كان بطني هيك قدامي بسند، رحت ليفت شبابيك وليفت مطبخ بكامل لوحدي، يعني عادي. العكس انا ضد انه الحامل يعني انه بالمرة كمان انه ما تتحرك، والله عن جد الحركة بركة راسي. هلا شوفوا كمان نحكي بشغله كتير مهمة، انه حسب كل جسم، وكل جسم عنده قدره تحمل، وكل جسم يعني ما ضروري اذا انا مثلا انه منيحة وقمت اشتغل وكذا، ممكن غيري ما يتحمل لرواح التنظيف، للشغل، للشيل، للحط. ما بالكم انا اليوم شوي صغيرة بلا بهدل، شوي صغيرة كنت تعبانة، بس انا كنت عم فش خلقي بالشغل عن جد، يعني بدي شيء اتفشش فيه بالاخر يعني. فطلع الشغل قدامي، كان هلا نصلي منيح، ما عملت التعزيل لأنه التعزيلات اللي انا بحبهم، يعني عملت يوم حمامي وحمام مريم والغرفة وهيك، واليوم شوي حمام سند على الخفيف يعني، بس رتبت الشغلات. طلعت عندي صوت ليف لنشيك بكرة على التنظيف.